أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي، سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي. أحبك ربي، تطوف سنيني يفيض حنيني ويخبو أنيني له اشتياقي، مدى العمر باقي لوعد التلاقي. أحبك ربي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه كان محبوبا للنبي صلى الله عليه وسلم. في يوم من الأيام اردفه خلفه وناداه، قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله. قال: إني أحبك. يا سلام، ما أجمل هذه الكلمة، إني أحبك. يسمعها من النبي صلى الله عليه وسلم حب صادق، وأي منزلة ومنقبة أعظم من تلك المنزلة والمنقبة. ثم أوصاه وصية تدل على الحب الذي في قلب النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ، وهذا الحب برهانه الحقيقي أن يسوقك إلى الله عز وجل وأن يريد لك الخير الأعظم في الدنيا والآخرة. قال: يا معاذ، لا تذرن أن تقول دبر كل صلاة: اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ذكرك وشكرك، شكر الله عز وجل، هذا حال المحبين مع ربهم ومولاهم، المحبين لله، العباد المنطرحين الذين يحققون العبودية ويفردونه بالعبادة، لا بد أن يكونوا من الشاكرين، ويسأل الله أن يعينهم على الذكر والشكر وحسن العبادة. إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الشكر عمل عظيم وعبادة عظيمة يقوم بها العبد، وكلما شكر العبد ربه أحبه الله سبحانه وتعالى، وكلما شكر العبد ربه زاد الله عز وجل في عطائه. يقول الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم. الشكر يزيد في النعم، رزقك الله عز وجل ذرية، اشكر الله، يزيدك الله عز وجل، يزيدك إما ذرية وإما يبارك لك في ذريتك أو يزيدك من الخير. ويوم أن يكفر العبد بربه ومولاه ولا يشكر تسلب تلك النعم. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. ومهما أعطاك الله من النعم فلا بد من الشكر، وكلما زادت النعم زاد الشكر. من النعم العظام في الدنيا ما أنعم الله عز وجل به على آل داود. آل داود أعطاهم الله ملك عظيم، الجبال تسبح مع داود، سليمان سخر الله له الريح وسخر له الإنس وسخر له الطير وسخر له الجن، لكن هذه الأمور العظام والنعم هل شغلتهم عن شكر الله عز وجل؟ لا والله، بل الله عز وجل أثنى عليهم بالشكر، قال: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. كلما زادت النعمة زاد الشكر، ولذلك داود كان أفضل الصيام صيام داود، وأفضل القيام قيام داود، كان في عبادة مع هذه النعم يشكر ربه ومولاه. بل إذا وفقك الله عز وجل للشكر فإن شكرك هذا نعمة تستوجب شكرا آخر، وما تزال تتقلب في النعم ولا ينقضي الشكر حتى تنتهي هذه الحياة، حتى تنتهي هذه الحياة. الشكر وصية من الله، ألا نستجيب لوصايا الله؟ ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، وفصاله في عامين: أن اشكر لي ولوالديك. أين الذين يمتثلون أمر الله ويعلنون الحب لله؟ اشكر لله، اشكر باللسان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح: اللهم ما أصبح بي من نعمة
أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر، فقد أدى شكر يومه. كلمات قلائل، ألا ننطق بها نؤدي شكر يومنا؟ أشكر الله عز وجل بالأفعال، وليس الشكر فقط باللسان، فإن الأفعال تدل على أن اللسان شاكر والقلب شاكر. أعطاك الله عز وجل المال، انفقه في سبيل الله، سخره في الخير. أعطاك الله عز وجل الجاه، اسعى في الإصلاح بين الناس واشفع للناس وابذل هذا الجاه. أعطاك الله عز وجل الصحة والعافية، حج بيت الله، اعتمر، صلي، قم، افعل الخيرات، سارع. أعطاك الله عز وجل العلم، بثه بين الناس وعلمه الناس. أعطاك أعطاك كل نعمة من شكرها أن تبذلها، وسيزيدك الله عز وجل من تلك النعمة. شكر الله عز وجل أيها الأحبة يقي العبد من العذاب. الله عز وجل يقول: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم. إذا خشيت وخفت من عذاب الله كن من الشاكرين، إذا أردت الزيادة في النعم كن من الشاكرين، إذا أردت رضا الله عز وجل كن من الشاكرين. فالله يقول: وإن تشكروا يرضه لكم. إذن هي عبادة عظيمة جدا، يحتاج أن يتعلمها المرء ويعلمها لأبنائه، ويعيش في هذه الدنيا شاكرا لله عز وجل، مثنيا على نعمه بقلبه وبلسانه وبجوارحه وبكل حياته، هو لله عز وجل شاكر. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أفلا أكون عبدا شكورا، فكيف بنا؟ ألا ينبغي أن نكون مع النبي صلى الله عليه وسلم نقول باللسان والأفعال: أفلا نكون عبادا شاكرين؟ ولئن شكرتم لأزيدنكم. أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي، سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي. أحبك ربي، تطوف سنيني يفيض حنيني، ويخبو أنيني له اشتياقي، مدى العمر باقي لوعد التلاقي. أحبك ربي.